خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم واحد السلو اللي كيجي رائع وزوين بزاف بطريقة فاسيه. غنختصر لكم في هذا الفيديو. الصراحة انا ما كنتش غنحط، ولكن دابا غادي نحط لكم هذا الفيديو القصير لان غير باش نشارك معكم السلو ديالي هذا العام اللي كيجي رائع وزوين بزاف بزاف بزاف. المهم خوتي خواتاتي، هنا عندي درت فيه المسكه الحرة والقرفه والنافع، حبه الحلاوة، طريقه الملح، درت النوا، من بعد ما سلقته قشرته وقليته في الزيت، تبعت به كاوكاو داك الغليظ الرومي اللي كي حتى هو خديته بالقشور ديالو. انا ما كناخذوش مقشر، كناخذو بالقشور ديالو وكنسلقو مر النوا وكنطحنو حتى هوايا، كيجي رائع كيجي زوين بزاف كما كتشوفوا. هنا غنوريكم كيفاش كنطحن، كيفاش كنقلي. ها هوايا كنقليو النوا هو الاول، من بعد ما كنقشرو وكنقليه في الزيت، كنتبعو بالنوا، يعني كنتبعو بكاوكاو. هذا هو كاوكاو البلدي، درت كاوكاو الرومي وكاوكاو البلدي. هذا كاوكاو البلدي كنحمرو كنمسحو، بحال كنمسحو كنطحنو بقشورو، كنحمرو كنطحنو هكا بقشورو ما كنقشروش. المهم انا نشارك معكم هي الفكرة ديالي وصافي، غندير لكم فيديو قصير. من بعد ما غنطحن كلشي، درت المسكه الحرة 1000 فرنك ودقيتها مع الكوزه وحتى هي درتها، ودرت ال glacé، الخنشه ديال ال glacé ديال الكيلو ما درتهاش كلها، درتها قل باش ما يجينيش حلو. هو هذا كنطحن فيه، طحنت النوا، كنطحن كاوكاو، وطحنت الجنجلان. الجنجلان درت كيلو ونص، كيلو ونص كاوكاو، والنوا كيلو. المهم كما كتشوفوا خوتي خواتاتي، والطحين درت يلاه 2 كيلو، 2 كيلو الطحين. المهم جاني غزال غزال غزال، ما تشبعوش منه. نتمنى ان شاء الله، واخا راني حطيته لكم retard، انا المهم غير شاركت الفكرة ديالي معكم. سلو بطريقة فاسيه، ما كنديرش زيت البلدية، ما كنديرش، سمحوا لي شوفوا الكاميرا راها ضاعت ليا، ما كتعطيش حقه. جا غزال غزال غزال. تصور انا عندي الكاميرا شوية ناقصه، ما كتعطيش حقه، جا ما تشبعوش منه. درت لكم اللي تزين فقط، درت لكم الهلال ودرت لكم النجيمات بالوريده. المهم قبلوا عليا تزيان كما بغيتو نتوما ديروه، نتوما اللي حبيتو ديروه ديروه. المهم كل واحد وكيفاش كيحب يزين الطبق ديالو. كما كتعرفوا غير العين كتبغي الحاجة الزوينة وصافي. شوفوا الكاميرا ضايعة ليا في الصراحة. نتمنى تقبلوا عليا وشاركت معكم فقط. وعواشركم مبروكه ان شاء الله، تصوموا بالصحة والراحة مع وليداتكم والنفاع والصحيحه والسلامة. خوتي الى عجبكم الفيديو ديالي لايك واشتراك وتفعيل الجرس، وشكرا للمتابعة ديالكم، والى فيديو اخر ان شاء الله.